قال المستنيري قال لا قد موجبه في سالبه، عز الله انه ما يلب الصاحب الا صاحبه. والمستنيري قال لا قد لافحه عن لاهبه، عز الله انه ما يشد الصاحب الا صاحبه. والمستنيري قال لا قد والبه من هالبه، عز الله انه ما يمد الصاحب الا صاحبه. والمستنيري قال بعد ابياته المتقاربه، ذي ما يصدقني يصدقني ويسأل شايبه. حلف الصحب حلف استراتيجية الإقرار به، ترخص نفوس القوم ميده حال تدنى شاهبه. حلف الصحب قوة عظيمة عالمية ضاربه، أقوى الكتايب فوق وجه الفانية كتايبه. ورق المناصب قاطبه عند العرب مناصبه، وعلى المراتب بعد دين المصطفى مراتبه. ما حد يفرط في الصحب، ما حد يقلب قالبه، ما حد يفرط فيه، ما حد ينعثه للذاهبه، ما حد يسومه، ما حد يديه، ما حد ياهبه، ما حد يساوم فيه، ما حد يستحي من ناهبه، ما حد يعيبه، ما حد يرسي ويخرق قاربه، ما حد يخوص فيه، ما حد يصلبه في صالبه، ما حد يهون في الصحب، ما حد يغرب غاربه، ما حد يعله، ما حد يدميه، ما حد يادبه، ما حد ينتف لحيته، ما حد يصفر حاجبه، ما حد ينكع عينه اليمنى ويقصع هاكبه. يا صاحبي لا صاحبك مبعد من أضبار المخوة قاربه، بين غلاه اشرح عليه وبمثل ماله طالبه. وان صاحبك مقفي بلا دافع يدفه كاتبه، سر له تنازل قم وقع له حيث يلزم عاتبه. وان صاحبك مخطي ولا راجع حسابه حاسبه، روه تبين له تولى الأمر همه واظبه. وان صاحبك غلطان يا مسلم وخيله راكبه، لا تركب العم يمتط الصهبه وقد للصايبه وقل له اني قلت لك والقلب له مآربه. ان كنت وش اسخاه بك وان كان وش اسخاك به، ذي ما يضحي للصحب ولا يقدس واجبه، يحلم بصاحب يهتري به صبح يوم النايبه. وذي ما يقدم للصحب ما يلزمه ويواكبه، ما حد معين له لو هي كيف ما هي خاربه. من صاحبك مقلي ومتخلي ونفسه راغبه، لا عاد وده بك ولا انته ذي وقد هي قاطبه. قله وخله ورقب الفرقه بنفس لاغبه، ولقه مصيره لو يطول الوقت يذكر صاحبه. من فارق اصحابها يبكيه الزمن لا داربه، سر الندم ولا جهربه، قر ولا حاربه. يا صاحبي فلا نفوسه للنقا من طيبها متطايبه، ما يستطيع ابليس حيله عن طريقه قاربه. ومن رجالة قصة ثران العلوم الكاذبة، تحرم على ابن ام الحرام اطماع ابوه الخايبة. وما الجهود اتكاتفت باصحابها المتقاربه، ما الفخ يسحب لوسط سردابه الا ناصبه. ومن رجالة تسامحت وتسايرت متعاصبه، بالراي والهمة فلا الشيطان لا عقاربه. ما قيمة الرجال دون اخلاق لو مكاسبه، منها عطايا رئيس الدولة ومنها راتبه. صقر لا جاعت سعيدة عشته مخالبه، والذيب ما يتعين المروح ولا يقاربه. من طاع فاصحابه يخليه الزمن لو طاربه، ومن رضي فيهم يلويه القدر ويحاسبه. الله عدل اقسم بعدله عبده اني تايبه، لا بعض خلقه يحسب ان احوال بقعة سايبه. العيب سالف عند من؟ عند النفوس العايبه، والمكر عادة غزها الشيطان في ثعالبه، والنصب قرض ابليس يتقاضاه من حبايبه، واهل الردى واجد من له ذيل ظل ساحبه. الجهل جب شد انواع الظلم غياهبه، العلم سلم نور من نور السما الخلاص به. يا صاحبي لا قالوا ان الشعر منهج قلهم اني كاتبه، وان قالوا ان الشعر مذهب قلهم اني راهبه. السن ما هو غير عداد السنين الذاهبه، والعمر ما هو شرط كل انسان عن تجاربه. ونحمد الله واشكره بدوي بحكمه ثاقبه، ما انا من اهل الويل ذا في اعراض خلقها ناشبه. عرب ولا احنا الا عرب ذوي عروبها عاربه، نصدق الشيطان ولا استنكرت عناكبه. قالوا الشاعر فقل عراف له مواهب، حفيد بن قلاب جبري النقاء مشاربه. والدين كون القدوة المثلى وخيرة عاقبة، والكف يبشر بالسعد والخصم يخسى شاربه. الختم ما غيث المقيث امست شخوبه ساكبه، على محمد وعلى اضعاف الصلاة الواجب. سلامتكم.